وأعلن اليوم 13 من شهر ديسمبر من سنة 21 و2000، قبل أيام قليلة من الاحتفال بالذكرى 11 لهذا الانفجار التاريخي غير المسبوق، لهذا الارتفاع الشاهق في التاريخ غير المسبوق على الإجراءات التالية. أولا، يبقى المجلس النيابي معلقا أو مجمدا إلى تاريخ تنظيم انتخابات جديدة. ثانيا، تنظيم استشارة شعبية بداية من الفاتح من شهر جانفي القادم، وقد تم بعض الإعداد للمنصات الإلكترونية، كما بدأت بلورة الأسئلة التي أردناها أن تكون واضحة ومختصرة حتى تمكن الشعب من التعبير عن إرادته بعيدا عن التعقيدات الفنية. وقد تم اتخاذ كل الاحتياطات لتأمين هذا الاستفتاء الإلكتروني أو الاستشارة الشعبية. وإلى جانب هذه المنصات سيتم تنظيم استشارات مباشرة في كل معتمدية مع الشعب التونسي، على أن تنتهي هذه الاستشارة في الداخل وفي الخارج على السواء في 20 من شهر مارس، تاريخ يوم الاحتفال بذكرى الاستقلال. ثالثا، تتولى لجنة سيتم تحديد أعضائها وسيتم تنظيم اختصاصاتها، وسيتولى أعضاء هذه اللجنة التأليف بين مختلف المقترحات والإجابات على أن تنهي أعمالها قبل موفى شهر جوان القادم. رابعا، يتم عرض مشاريع الإصلاحات الدستورية وغيرها على الاستفتاء يوم 25 من شهر جويلية، تاريخ الاحتفال بذكرى إعلان الجمهورية. هذا بطبيعة الحال إلى جانب عدد من الإصلاحات الأخرى التي تتعلق بتنظيم الانتخابات وبكيفية الإشراف عليها، بعيدا عن أي تدخل من أي جهة كانت، وبعيدا أيضا عن هذه القوانين التي وضعوها على المقاس. خامسا، تنظم انتخابات تشريعية إن شاء الله تعالى وفق القانون الانتخابي الجديد يوم 17 من شهر ديسمبر من سنة 22 و2000، أي بعد حوالي عام من الآن، بعد الاستشارات وبعد التنقيحات التي سيتم إدخالها خاصة على القانون الانتخابي وعلى عدد من النصوص الأخرى. سادسا،
سيتم في الأثناء وضع مرسوم خاص يتعلق بالصلح الجزائي وفق التصور الذي تم الإعلان عنه منذ سنة 12 و2000. يتم ترتيب المتهمين أو التي تعلقت بهم قضايا ترتيبا تنازليا من الأكثر تورطا إلى الأقل تورطا، ويتم ترتيب المعتمديات من الأكثر فقرا إلى الأقل فقرا، فيتولى الأكثر تورطا القيامة بمشاريع تعود للدولة وللأهالي في ظل الأحكام المنصوص عليها. هذه أموال الشعب يجب أن تعود إلى صاحبها وليس لمن اختلس هذه الأموال، وليس لمن ابتز هؤلاء في حملات انتخابية أو في بعض العمليات الاحتجاجية المفضوحة، لأنها موثقة بالصور وبالتقارير. سابعا، محاكمة كل الذين أجرموا في حق الدولة التونسية وفي حق شعبها ولا زالوا الآن يجرمون، وعلى القضاء، وأؤكد على القضاء أن يقوم بوظيفته في إطار الحياد التام. صرنا نتحدث اليوم في تونس عن قضاء فلان وعن القاضي التابع لفلان. القضاء مستقل، وعليه اليوم مسؤولية تاريخية في أن يعطي كل ذي حق حقه مهما كان مركزه. يا شعب تونس العظيم في كل مكان في الداخل والخارج، هذه مسؤولية نتحملها أمام الله وأمامكم. وأقول للمناوئين الذين دأبوا على المكر والكذب والافتراء أن عمقنا الشعبي أعمق بكثير من عمقهم الشعبي، وأننا لا نبغي إلا إصلاحا وتحريرا للوطن وتحريرا للمواطنين الذين جثم من ذكرتهم على صدورهم وصادروا حريتهم، بل صادروا حقهم في الحياة، فضلا عن الشغل والحرية والكرامة الوطنية. أنني على يقين أن هذه المواعيد يجب أن تنفذ حتى تعود السيادة إلى صاحبها. قد تكون هذه الطريق محفوفة بالمخاطر، ولكننا لا نهاب الصعاب، وسنتجاوز كل العقبات
بإذن الله تعالى، وسنتصدى لكل محاولات الفوضى والإرباك. نحن نروم العيش في وطن حر يكون فيه المواطنون أحرارا، يكون فيه العدل سائدا. نروم أن نعيش في وطن ينتشر فيه العدل والسلام. حفظ الله وطننا وحفظ مواطنيه من كل شر. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. والسلام عليكم، والسلام على من أراد السلام.